مجموعة من الشالات والربطات الابيض، عندنا القطنيه وعندنا الستن، اسعارها تبدي من 1500 3500، بيها السادة وبيها المشجر. شوفوا لي الخامايه، شوفوا التشجيره بعده انواع، عده اشكال تشجيرتها. طبعا وفرنا لكم الشالات الجوردية بعدة الوان، تبدي اسعارها من 2000. شوفوا لي الوانها وخاماتها. طبعا الكرام وفرنا لكم الجوردية بالتطريز الالوان، وفرنا الاسود، الفضي، التطريز الفضي والذهبي، والسعر 2000 دينار فقط. حبايب وفرنا الشيله القطنيه باللون الابيض السادة والوان عديدة، السعر 2000 دينار. طبعا الكرام وفرنا لكم تاجر الصلاة، عده الوان، عده نقشات، يبدي سعرها من 3.5 الى 9. شوفوا النقشات، طبعا قماش خضري. طيب هسه قسم ال baby وفرنا لكم عندنا ال over وال short بعدة الوان وقياسات، السعر 2.5 فقط. حبايب قلبي وفرنا لكم دراسات بناتية تكون قطعتين قطنية، السعر 3 لونين، لون الاحمر والاخضر. طبعا الكرام وفرنا لكم مقعد اطفال بعدة الوان وعدة اشكال مختلفة، السعر 3.5 فقط. طبعا الكرام وفرنا لكم بانتوف اطفال بعدة الوان، عدة قياسات، عدة احجام، السعر يبدي من 1500 الى 5000. حبايبنا وفرت مفاتيح عبادي عدة الوان وعدة اشكال، سعر القطعة جدا مريحة للطفل. حبايبي هسه احنا قسم الالعاب مال الاطفال، وفرنا لكم العاب اطفال على اشكال العاب مختلفة، تجي اسعارها من 7000 عدة اشكال مثل ما تشوفون. وفرنا لكم العاب اطفال على شكل عربه بيها لعابه، هاي الالوان هاي الاشكال، السعر 10000 فقط. حبايب قلبي وفرنا العاب على شكل ميز make up للاطفال، هذا الشكل السعر 15000 فقط. حبايبي وفرنا العاب على شكل سبايدر مان وشخصيات كرتونيه، السعر 4 و5، عدة اشكال مختلفة. شوفوا لي اشكال العاب هذه السيارات، الالوان مختلفة والاشكال مختلفة، تجي اسعارها من 5000. حبايب قلبي رجعنا وياكم بالعروض المميزة بسنتر حيدور الفرع الثاني بغداد الجديدة. لازم يكون عند كل بنيه وكل بيت shower gel بعطور مميزة، هذا عطره كلش فواح لطيف. اكو baby powder واكو rose واكو الفانيلا، السعر 3.5 فقط. حبايبي بالعروض سنتر حيدور بغداد الجديدة، وفرنا لكم شامبو بزيت الارجان، فيتامين اي والبيوتين، السعر 2000 فقط. بلسم شعر بسعر 2000 دينار، شامبو مكيف بسعر قطعة 2000 دينار، بالإضافة إلى shower gel غسول جسم 2000 دينار. من هاي العروض نحن بها سنتر حيدور الفرع الثاني بغداد الجديدة، وفرنا لكم شامبو الأطفال حجم 1 لتر بسعر 63.50. حبايبي مستمرين وياكم بالعروض المميزة، وفرنا لكم جنط حاجب بسعر 1000 دينار بعدة ماركات مختلفة، وهنا بسعر 2000 دينار. وفرنا لكم مسكارات على سعر 1000. شوفوا لي الفرشة مالتها والقوام، هاي الأشكال. ضمن العروض وفرنا لكم باليه shadow، ظلال عين، هذا الشكل، هاي الألوان المميزة، السعر 5000 فقط. وفرنا لكم من ضمن العروض قناع وفرنا لكم من ضمن العروض قناع من ضمن العروض وفرنا لكم باليه shadow، ظلال عين، هذا الشكل، هاي الألوان المميزة، السعر 5000 فقط. وفرنا لكم من ضمن العروض قناع للوجه بالليمون والنعناع، السعر 4000 فقط. مريم وياكم بالعروض وفرنا لكم على السعر 5000 8000 بهذا الشكل وعدة الوان مختلفة. مستمرين وياكم حبايبي بالعروض المميزة سنتر حيدور فرع الثاني بغداد الجديدة، وفرنا لكم قسم المفروشات، هذه الشراشف النفر اللي بيها لاستيك من الجوانب ونزالات، السعر 15000 وعدة الوان واشكال مميزة. مستمرين وياكم بالعروض من سنتر حيور بغداد الجديدة، الفرع الثاني. وفرنا لكم هاي شراشف النفرين سعر 20,000 بعدة ألوان وأشكال مختلفة. مستمرين وياكم حبايبي بالعروض من سنتر حيور بغداد الجديدة، الفرع الثاني. وفرنا لكم شراشف سادة بهذا الشكل بعدة ألوان وعدة أشكال، السعر مالتها 20,000 فقط. مستمرين وياكم من قسم المفروشات بالعروض المميزة، وفرنا لكم هذه الأشكال للأطفال، للأميرات وللأولاد بسعر 22,000. بما أن جانا الشتاء وفرنا لكم لحاف تيباج نفرين بسعر 28,000، 6 قطع اكو 8 قطع. مستمرين وياكم حبايبي من سنتر حيور بغداد الجديدة، الفرع الثاني بالعروض المميزة حاليا بالمنزلية. وفرنا لكم زيت ستاين سعر 10,000 فقط. بالعروض حبايبي وفرنا لكم جداري تيفو تبدي اسعارها من 115 الى 25,000 فقط. مستمرين وياكم بالعروض من سنتر حيور بغداد الجديدة، الفرع الثاني. وفرنا لكم ملاعق خشبية للطبخ بسعر 2000 دينار فقط. حبايبي وفرنا لكم هذا العرض من سنتر حيور بغداد جديدة، 6 قطع يكون بسعر 5000 فقط. مستمرين وياكم بعروضنا المميزة من سنتر حيور فرع بغداد جديدة، وفرنا لكم حافظات كيك تجي بهذا الشكل وهاي الأشكال، تبدي أسعارها.